السلام عليكم البنات، ن partager معكم ال Thermomix TM6 كيفاش كيكون. انا غطيت هادي لحقاش l'écran كتبيني. voilà، ها هو. غادي ن partager معكم شنو كيجي فيه من بعد. هنا حيت كنت طيبت فيه كيفاش داير. صراحة اي واحد في المستطاع ديالو واعر، اي واحد في المستطاع ديالو ياخدو، زعما ياخدو راه كيفك بزاف، surtout الناس اللي عندهم الدراري. السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت ن partager معكم ال Thermomix وصلني، بغيت نوري لكم شنو تيجي فيه، شنو كيفاش داير. المهم فاش فتحته لقيت شنو كيجي فيه، كيفاش تخدمو. المهم هذا الكتاب ديالو كيوريوك شنو اي حاجة، شنو اسمها، كل pièce كتجي معاه سميتها، وكيفاش تخدموه، كيفاش تبرونشيوه، كيفاش زعما تبداو زعما تعدلوه من اول، زعما من اول حاجة شنو ديروا فيه. الخدمة ديالو ساهله، الناس اللي ما كيفهموش اللغة، حيت هو فيه اللغات français، anglais، espagnol، المهم ما فيهش غير العربية. بالنسبة للناس اللي ما كيفهموش اللغة، كاين في اليوتيوب الناس كيديروه بالعربية، كيوريوك المقادير وداكشي بالعربية. ها شنو كيجي فيه، كيجي فيه هادو ديالو كاملين، داكشي اللي كاين مكتوب في الكتاب، داكشي اللي مرسوم في الكتاب هو نيتو اللي كيجي فيه. من بعد فاش كتفتحوه وكتلقاو داك الكتاب ديالو، كل pièce علاش كتصلح، كل حاجة علاش كتصلح. خصكم تردوا البال على تكون ناقصه شي حاجة. الا لقيتو شي حاجة ناقصه كتهضروا مع ال commercial اللي باع لكم وكيوليو يصيفطوها لكم. انا جاني كلشي فيه هو هذاك، اي حاجة كانت مكتوبة في الكتاب وصلتني. هذه اللعيبة كتغطي بها باش كتبقى مهويه. donc اي حاجة وصلتني في ال Thermomix غادي نصورها لكم ونوريها لكم. mais انا هادو باقا ما كنعرفش، زعما انا راه اول مرة زعما كنزعم على ال Thermomix، باقا هادشي هذا انا باقا ما عارفاش شنو سميتو ولا اش كيصلاح. وهادي juste هادي جربت بها حيت طيبت الحريره فيها وجات الحريره، عرفتو الحريره كيف جات غزاله، داكشي محسوب مقيوس، داكشي بنين. اي حاجة ما عرفتهاش راني مشيت لليوتيوب بحالي بحال كاع الناس وقلبت. هذا ال gobelet ديالو باش كتعبر، كتهز الماء الطحين داكشي كيقول لك هز بال gobelet، وهذا غطايه وباش كنعبرو. هذه spatule كنبقاو نحيدو بها داكشي اللي كيبقى في الكاس ديالو. ها كيفاش عامل، صراحة cute. انا هادشي هذا يلا كنكتشفو. المهم هادشي هذا كامل كتلقاوه مكتوب في الكتاب، حيت راه كيجي مع حتى الكتاب. voilà ها هو الكتاب ديالو كيعطيوه لك. كاينه اللي كيجي فيه جوج الكتوبه، انا جاني كتاب واحد. هنا كاين هذا الكتاب هذا فيه الطريقة ديال كيفاش تخدمو كيفاش هادي، وفيه حتى الوصفات. خصكم vraiment تقراو هذا الكتاب مزيان، ولكن هو راه بالفرنسي على حسب المدينة اللي نتو فيها. هنايا جاني كتاب بالفرنسي، كاين ال PDF، كتلقاو واحد PDF بالعربية كيكون فيه هذا الشيء هذا، كتيليشارجيوه من جوجل وكتلقاو فيه داكشي ديال ال Thermomix، الوصفات كاملين بالعربية الا ما فهمتوش اللغة الفرنسية. غادي تلقاو كلشي كاين في الانترنت، حتى الوصفات راه كاينين الناس تبارك الله كيحطوا الوصفات بالعربية والطريقة وداك الشيء بالتفصيل الممل. المهم راه كتلقاو فيه شي وصفات واعرين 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 واعرين، vraiment واعرين، des soupes اللي غزالين. اي حاجة هنا الا بغيتو تعملوا programme ديال السيمانة كت enregistrer يه في ال Thermomix. في السيمانة كتاخذ التقديه ديال السيمانة شنو نطيب. هذه ديال الا بغيتي تقد فيها الخبز، تاخذ فيها الكيك، تقد فيها اي حاجة اي حاجة، حتى العجينة، كلشي كلشي كيقد، كلشي كيقشر الخضرة كيطيب كيدير كلشي. الهبال انا حمقني surtout فاش جربت هادو باش كتخلي فين. Voilà هذا هو ال Thermomix، هذا كيفاش كيجي. Voilà البنات، هذه les informations على ال produit اللي هو ال Thermomix، كيوريوك كيفاش زعما تفتحو، شنو دير. خصك تخليه مثلا م branché واحد ربع ساعة، كيكتبوا لك على كل حاجة شنو السمية ديالها، كل رقم، كل pièce شنو سميتها، اي حاجة مكتوبة تما بالفرنسي، كل حاجة السمية ديالها. خصكم ضروري تقراو هذا الكتاب هذا باش تعرفوا كيفاش تتعاملوا مع ال Thermomix هذا ديالو. Voilà البنات، حنا جينا هنايا branch ينا من بعد ما درت له configuration، يعني درت له configuration جربته، وهنا فاش جيت زعما نجربو هكا نفتحوه ونكملوا له ال configuration، حيتاش راه عنده des configurations ما كملتهاش. هذه كانت فيه هكاك، خليتها فيه الشبيكه ديالو ما كنتش صورتها. هذه كدير فيها الخضرة باش مهم غتعرفوا ديالها من بعد شنو. المهم هنايا فاش شعلتو، حيتاش ما كنتش كملت la configuration، voilà غادي نديرو هنايا OK. صافي هنا غادي يعطيوك des conseils مهم، يعطيوك l'étape par étape، كل حاجة شنو كيشرحوا لك عليه، كل حاجة كيشرحوها لك، انت كتبقى دير suivant suivant، هادي شنو هادي شنو كدير باش ت éviter. Normalement اللي en général شنو مكتوب تما، بلي ما خصوش يكون حدا البوطه، ما خصوش يكون حدا الماء، ما خصو يكون فوق منه شي حاجة، خصو يكون من يعني يكون فوق منه والو، يعني ما ديروش تحت ال potager اللي كيكون كاين تما، حنا كنقولوا اللورنيه، هذيك السقف اللي كيكون قريب ما خصوش يكون قريب ليلو على ود البخور ما كيبقى يطلع تما. ها هي voilà مكتوبة، ما خصوش يكون قريب الحرارة حيت يقدر يشعل فيه العافية. خصكم vraiment تحيدوه من حدا شي حاجة سخونة تكون بوحديتو. وهذه هي ديك السليله اللي كنت قلت لكم عليها، هذه خاصها يكون مجموع فيها الخضرة باش خصو يكون الحد في القد، parce que comme ça الخضرة كتبقى مجموعة. Surtout الا بغيتو تبخروا الخضرة ولا ديروها تسوطه ولا شي حاجة، هذه كيشرحوا لك عليها، كتجمع الخضرة. هنا في ال Thermomix كاين 2.2 لتر maximum، ما خصكش تفوتها، تحبس تما. ها نتوما تجبروها مكتوبة تما، راه هي حتى max تما خصكم تحبسوا. Voilà هنا كيقول لك خصكم ت assurer و بلي ال contenu joint. المهم هادشي هذا في التصويره خصو يكون مسدود مزيان قبل ما تشعلوه، ضروري تاكدوا من الكاس محطوط في بلاصتو وديك ال pièce ديالو كامل في بلاصتو. هادو كاملين معلومات على ود الحماية باش كتحافظ على ال Thermomix. هنا كيقول لك من يكون كيطيب حاول ما تحطش يدك عليه، لحقاش راه كيكون سخون بزاف يقدر يحرقك ويقدر هادي conseils vraiment خصكم تقراوهم. الا ما قريتهمش دخلوا غير اليوتيوب عند الناس راه كيكونوا شارحينه بالتفصيل. انا يلاه كنكتشفو، يعني داكشي اللي فهمته هو اللي كنحطو دابا. في الاخير كيقول لك بلي خصك تحترم كاع داكشي اللي كاين في الكتاب تحترمو. صافي فاش كنساليو كيجي هذاك الوقت الاخر ديال الحرارة، الاخرى يعني السرعة. صافي هنا راه كاين الميزان، كاينه اذا بغيتي يقطع لك الخضرة، يبخر لك، يعدل لك اي حاجة، يسلق البيض، كلشي. هذه ديال ال vitesse. هنا الا بغيتي تعمل Cookidoo كتعمل enregistrer تما صافي، وكدير connexion، كتعمل الويفي الا كان عندك في الدار، وكيبقى يطلع لك الوصفات ديال Cookidoo. دابا هنا الوقت، الحرارة، وهذيك السرعة. انا جيت ندور في الاول سحب لي tactile. المهم كدور هذيك، une fois كدور كتبغي تفتحو كتفتح، من بعد كيطلب لك باش تحط له الغطا ديالو، كيقول لك حط له bol، كتحطو. انا غادي نجيبو، انا كيف ما قلت لكم يلاه كنكتشف بحالي بحالكم. في الاول درتو مقلوب بحال وليت قلبتو، وديك ال pièces اللي كيكونوا في الجناب كيتبلجوا فيه. غنعمل OK كيتسدوا. صافي كندور هذيك، هادي شحال بغيتو ديال السرعة، هما تسدوا، هي غتلقاوها كدور من داخل. شفتوها صراحة زوينة. وفاش كنبغيو نوقفوها راه كنديرو stop فيها النيت وكيوقف. Voilà هذا ال Thermomix انا نتعلم فيه مزيان باش نبقى ندير فيه شيوات. كنتمنى يكون عجبكم. Bye bye.